خطوبة البلوجر العراقية شمس الخزرجي، وأكيد راح تشوفون صور خطيبها بالفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعين قناة دالي ستار دلو دلوشة، وياكم دالي ستار. الجديد بالقناة برجاء دعمنا بلايك واشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. طبعا البارحة بالليل نزلت شمس الخزرجي على حسابها خطوبتها، وإذا تشوفون الصور قدامكم، فأكيد احنا طقسنا ودورنا ومنا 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 وعرفنا خطيبها منو، وكذلك جبنا حسابه، فحسابه موجود عندكم. والف مبروك والله يسعدهم، وان شاء الله يا ربي بالرفاه والبنين. واللي كتبوها للبارحه ليش ما نسيتي على شمس الخزرجي، هاي نسألتها لكم، وان شاء الله الله يسعدهم مثل ما قلنا. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، واكيد اذا نغيب فيمكن مرض او حاله نفسية شوية، تعرفون هسه الحالة كلش بالعراق صايرة مزعجة، لان لا طب ولا طلع بسبب الاوضاع، فالله كريم. اشوفكم على خير، مع السلامة.